كيفاش يمكن لينا نحسبوا لو نومبر دو موتيف باغ ماي دون اون ستركتور CFC كوبيك ا فاس سونتري. ديما لي سومي دونك كل اتوم جايه في السومي المكعب كياخذ منها الثمن، يعني في لي سومي كندير 8 فوا 1 ويتيام ايكال 1. باغ كونطخ في لي سونتر دو فاس chaque motif il est partagé entre deux، يعني كيكون جوج د المكعب، مثلا تخيلوا معايا مكعب في الجنب وهنا تفاحه، كل واحد غادي ياخذ نص من التفاحه. دونك او سونتر دي فاس عندنا لو طو دو بارتيسيباسيون، شحال عندنا من الفاس بعدا 6 ديال لي فاس، وشحال النسبه اللي كياخذ منها نص، يعني 6 فوا 1 demi est égal à 3. C'est-à-dire au total, la multiplicité m est égale 8 fois 1 huitième plus 6 fois 1 demi est égal à 4. Donc la multiplicité m est égale à 4 motif par maille. Voilà. D'abord, nous allons la compacité pour la structure CFC. Donc on a la compacité C qui est Z le volume des atomes ou des sphères, puisque les atomes sont sphériques. Elle a le volume de la maille. Donc Z déjà حسبناها هي M قينا 4. Le volume des sphères 4 fois 4 tiers, donc 4 tiers pi r à la puissance 3. Maintenant, le volume de la maille, c'est une maille cubique, يعني a à la puissance 3. بقى دابا نلقاو العلاقه ما بين a و r باش نختزلوا بوحده فيهم. donc on a a ولا 2r شحال كتساوي en fonction de a. باش نجاوبوا على هذا السؤال اجينا لهاد لا ستركتور، خصنا اول حاجه نعرفوا فين كاينه لا طونجونس، فين كاين التماس، يعني هاد الذرات هادو فين كيتقايسوا. كنلاحظوا انهم كيتقايسوا سويفون لو دياغونال ديال الكاري، فوالا ديال لا فاس. دونك غادي نشدوا اسيدي هاد لا فاس هادي ونستخرجوها على برا باغ اون بروجيكسيون، نلقاو واحد لا فورم كي كوم سا. في لي سومي كاين دي موتيف وفي لو سونتر كاين واحد لو موتيف اللي كيتقايس معاهم كاملين. رانا نسيت نحسبوا هاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس شحال كتساوي، ساشون بيان كو هاد لا ديستونس كتساوي لنا 2r. ça marche. Donc 2r en fonction de a est égal à combien؟ هذه هي la distance a، وهذه دونك من هنا حتى لهنا شحال كتساوي الا لاحظتوا معايا مزيان، هذه كلها هي a وهنا كاين نص، يعني هذه هي a sur 2. la même chose ici، هنا عاوتاني سي a sur 2، يعني غادي يخرج لنا واحد التريونغل ريكتونغل في هذا لو بوين يعني قائم الزاويه. هنا كاين ان موتيف، لو موتيف بلو، هنا لو موتيف روج، وبيناتهم كاينه اون طونجونس. دونك هاد المسافه كتساوي a sur 2، هادي كتساوي a sur 2، وهادي هي لا ديستونس x اللي انا كنقلب عليها اللي ما عرفتهاش. دونك en appliquant la théorème de Pythagore on aura x carré est égal à a carré sur 4 plus a carré sur 4. Cela veut dire que x carré est égal de a carré sur 4. Et donc, x est égal à racine de 2 sur 2. Voilà. Donc, on a la distance x. La distance, les فيها كاين là, les فيها كاينه la tangence. Donc, x est égal à racine de 2. Puisque كاينه la tangence, يعني غادي نلقاو 2r. Et donc, on va remplacer le a. Donc, نحاولوا نخرجوا a en fonction de r. Donc, 4r sur racine de 2, يعني a à la puissance 3.
il y a 4r à la puissance 3. Et donc, nous avons la compacité, c'est on a A بالقيمة ديالها. Donc, on a 4 fois 4 tiers, pi r à la puissance 3, divisé par a à la puissance 3, donc il y a 4 à la puissance 3, 4 fois 4, 3 fois, je simplifie. Divisé par racine de 2 3 fois, il y a 2 racine de 2 fois r à la puissance 3. Et je peux simplifier maintenant par le r à la puissance 3. Donc, je peux simplifier également par 4 fois 4. Et donc, je vais trouver que c est égal 2 racines de 2 pi sur, donc 2 racines de 2 pi sur 12. اللي هي أسيدي racine de 2 sur 6 pi واللي إلا حسبناها غادي نلقاوها كتساوي 0,74. Donc la compacité ديالنا كتساوي 0,74. Donc نبقى ليا l'espace غنرجع لهنا. Donc le pourcentage de compacité est égal 74%. Ça marche. Et donc le pourcentage en vide شحال كيساوي هو لو ريست 100 ناقص 74 اللي هي 26%. كونكلوزيون يعني النسبه اللي كيشغلوها لي موتيف في لا ستركتور كوبيكا فاس سونطري يعني التعميره كيعمروا 74%. والشيء الاخر عباره عن فراغ. شحال هي النسبه ديال الفراغ؟ هي 26%. بحال هاد لي ستركتور اللي كتكون فيهم 74% كيتسموا لي ستركتور كومباكت، فيهم الكوبيكا فاس سونطري وفيهم ليكزاغونال كومباكت اللي غنشوفوه في الفيديو اللي جاي. دابا اجي نسيتي نحددو لي كوردوني ريدويت بور تو لي موتيف اللي جايين في لا ستركتور كوبيكا فاس سونطري. دونك نبداو بلي سومي. au sommet كما شفنا في لي فيديو اللي فاتوا انه في chaque sommet je peux prendre un origine يعني tous les sommets ils ont des coordonnées réduites. هادشي علاش تسموا réduite بمعنى ان لو 1 كنختزلوه ونردوه 0. donc tous les sommets ont des coordonnées 0 0 0. voilà. maintenant بقى لنا لي centres de face. pour les centres de face ما نلقاوش شي طريقه احسن من لا بروجيكسيون. مي قبل لا بروجيكسيون بغيتكم تضبطوا معايا كيفاش كنحددوا لي كوردوني انطلاقا من لا ستركتور without projection sans projection. دونك فاش كنجي لهنا نخدم على هذا لو موتيف شحال كيبعد على اكس على اسقاط يعطيني ان دومي و y ان دومي. كنفهم انه عنده ان دومي بارابور ا اكس و ان دومي بارابور ا y و زيرو حيتاش ما كيرتفعش على زد. دونك هذا لو موتيف ايسي عنده شحال ان دومي 0. لا ميم شوز بالنسبه للفوقاني عنده ان دومي غادي تقولوا لي راه ان بارابور زد، ولكن هنا راه يمكن لي ناخذ اوريجين يعني غتكون عنده 0. هادشي علاش تسمى ريدويت يعني هذا مع هذا سي لا ميم شوز. دابا اجينا لهذا اللي جاي في القنت. الا درنا ليه الاسقاط على اكس شحال يعطينا ان دومي، وإلا درنا ليه الاسقاط على زد غيعطينا ان دومي، وإلا درنا الاسقاط على ايكغيك غادي نلقاو 0. يعني هذا اللي جاي هنايا نعزلو لي كوردوني ديالو بوحدهم عنده ان دومي بارابور ا اكس، عنده 0 بارابور ا ايكغيك، عنده ان دومي بارابور ا زد. دابا اجينا لهذا اللي جاي في لافاس اللوراني. دونك تخيلوا معايا هاد لافاس الوجه اللي جاي، كاين واحد الوجه جاي قدامي وكاين الوجه اللي جاي اللور. خدموا معايا دابا على هاد لو موتيف الاحمر يعني اللي كاين في السونتر ديال لافاس. هاد لافاس هذا بالضبط باش نعرفوا علاش حنا خدامين. دونك لاحظوا معايا الا درنا له اسقاط على ايكغيك غنلقاو ان دومي، الا درنا اسقاط على زد غنلقاو ان دومي، مي بارابور ا اكس سي 0. فوالا دونك ça sera 0 1 demi
1 demi. Comme ça كنلقاو ثلاثه ديال لي كوردونيت. الزيرو كيبدا يشونجي البلاصه ديالو، مره كيكون اللور، مره كيكون الوسط، مره كيكون القدام. هذه الطريقه الاولى باش كنحددوا لي كوردوني ريدويت. دابا ندوزو للطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه هي la projection sur le plan parfois كيسميوه le plan 001. شنو غنقصدو ب 001؟ c'est-à-dire qu'il est parallèle avec x, parallèle avec y et il coupe l'axe des z en 1. Donc l'équivalent ديال le plan 001 هو x o y. دونك شكون هو لو بلان اكس و اي؟ هو هذا هو لو بلان اكس وها لوريجين وها اي. دونك غادي نديرو لا بروجيكسيون في هذا لو بلان اكس او اي. دونك عندنا هنايا اي، هنايا اكس، فوالا لي سومي، وعندنا هنا لو سونتر دو فاس. دونك لاحظوا معايا بالنسبه لهادو اللي جايين في لي سومي، عندنا شي وحدين اللي جايين في لا فاز انفيريور وعندنا في لا فاز سوبيريور يعني 01 01 01 01. شنو كنقصدوا بهاد 01؟ يعني كاين اللي كيرتفع على زد بزيرو وكاين اللي كيرتفع على زد ب 1. يعني هادو سو سون دي كوردوني، هادو كلهم سو سون دي كوردوني بارابور ا زد. ماتنون نشوفوا اللي جايين في الجناب. دابا تخيل معايا هادو، دونك نخدموا وحده تخيل معايا هاد الجوج اللي مقابلين. الا وقع الاسقاط، هذه طاحت غتجي فوق هذه وغيجيو في السونتر ديال لافاس، هنا غادي يجيو هنا. فوالا وحده كترتفع بزيرو والاخرى كترتفع ب 1، دونك سي 0 1. لا ميم شوز الا مشات طاحت لنا هذه هنا، فين غادي تجينا؟ غادي تجينا في الميليو داغي، غادي تجينا هنايا. ولكن شحال كترتفع على زد؟ كما كتلاحظوا انها كترتفع ب 1 1 demi. La même chose ici, 1 demi, 1 demi, 1 demi. يعني tous les centres ديال لي فاس لاترال كيرتفعوا على زد ب 1 demi. فوالا هادو هما، هذه هي لا بروجيكسيون. وكيفاش كنطلق منها ونحدد لي كوردوني ريدويت؟ دونك باغ اكزومبل هذه شحال عندها بارابور اكس 1 demi 1 demi، دونك 1 demi 1 demi et par rapport à z c'est 0. ما كنكتبوش 1 لانهم ريدويت هي مختزله، يعني كنختزلوا الواحد لزيرو سا مارش. ندوزو دابا لهادي شحال عندها بارابور اكس 0، بارابور y كتقطعها في 1 demi و بارابور z 1 demi. اي بقات لنا هادي كتقطع لنا x في 1 demi و كتقطع لنا y 0 و z في 1 demi. و tout simplement هادو هما لي كوردوني ديال لي سونتر دو فاس. واحد الملاحظه جد مهمه وهو انه اللي كيكونوا مقابلين، مثلا هذه مقابله مع هذه ils ont les mêmes coordonnées réduites، هذه مقابله مع هذه ils ont les mêmes coordonnées réduites. دونك هذه مع هذه عندهم les mêmes coordonnées réduites وهذه مع هذه عندهم les mêmes coordonnées réduites. فوالا هادشي اللي كاين في لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، واللي ما فهم شي حاجه يخليها لنا في الكومونتير. Et bon courage à tous.